وحشاك قوي يا زينب. وده وقته يا عائشه، بقول لك هيجوزوني عبد الجادر. قولي زين يا زينب، زي ما قلت لك زين قال لي جوزي. قولي له انك بتحبي سليم. ده يموتني. كيف يعني؟ ما بيحبني ولا هو بيخاف عليكي وما بيخافش عليا؟ ما اعرفش عاد، ما انت عارف غير ان سليم ولد عمي، هو وزين راسين في طاقية واحدة، وعارف اني صايع وغبي بنات. طب وسليم قال ايه؟ قال لي مش في يده حاجة، ما يقدرش يتجوزني واخوه رايدني. يعني عادي بالنسبة له انك تتجوزي اخوه وهو عارف انك رايده هو؟ لا ده يبقى ظلم. كلمي زين يا عيشة، هو بيحبك وبيسمع كلامك. طب يا حاج ناصر، هو احنا هنستفيد ايه لما تبقى عضو في مجلس الشعب؟ الخير هيبقى للبلد كله. لا انا مش بتكلم على كل البلد، انا بتكلم على بيت العطارين. اه طلباتك يا حاج صالح. شوف يا حاج ناصر، احنا عيلة العطارين مش بس في ظهرك لحد ما تاخد كرسي في مجلس الشعب، لا احنا كمان هنمدك بالقرشانات اللي انت عايزهم لحد ما تنجح. بس ده عشان يحصل لازم نبقى عيلة واحدة. والله انا مش هلاقي الوالد فاروق احسن من بيتك زينب يا حاج صالح. لا يا حاج، زينب لواد عمها من زمن، من وهم صغار. الدور دلوقتي على عبد الحميد ولدي، وانا مش هلاقي له احسن من عيشة بنتكم. قلت ايه؟ هقول ايه؟ نقول قولك على بركة الله. على بركة الله نفوت اسبوع ويومين ثلاثة ونيجي نزوركم ونقرا الفاتحة. طيب وعيلة عبد الهادي يا حاج صالح؟ مال؟ ما انت عارف هم ليهم عندنا طار، ومحدش فيهم هينتخبني، وهم قطار. قطار لكن غلابة، ما تخافش. عيلة عبد الهادي سيبهم علي. الانتخابات بتاعتك يا حاج ناجح ان شاء الله. اشرب قهوتك لا تبرد. عم زين عم زين، عايزينك شوف. وقت كده ليه يا زين؟ كنتش عايز حد يشوفني وانا جاي هنا؟ كيفك يا زين؟ لو حياة أمك أنت وهو، مش وقتكم، قولي له يلا. مالك يا زينب؟ سيبيني أتكلم معاها شوي، بقالي كتير ما شفتهاش. والله أنا بويت لك نفسي يا زين، عشان ترتاحوا كلكم من زينب. هتشوف حل في موضوع زينب عبد القادر ده يا زين. آه، دخليش في اللي مالكيش فيه. وأنت يا زينب، دراع أخوكي ما بتلويش، حسابك معايا بعدين. أنا غلطانة إني سمعت كلامك. لساك ناوي على السفر يا عبد الحميد يا ولدي؟ لما الحاج يوافق بس. لا انا مش موافق. عبد الحميد مش هيسافر. عبد الحميد هيتجوز ويقعد هنه مع اخواته يراعي مالي. هو انا علمته عشان يسافر؟ انا ملياش شغل هنا يا حاج. لا ليك. سمعت ان الشمعه اللي فضلت للاخر بتاعتك يا زين. اه يا عمي، سميته شريف. وشمعنا شريف؟ على اسم الشاعر بحبه. أصلي زين غاوي شعر وغنى، والحمد لله صوته طلع عفش. أشربوا الشاي، أشربوا. يومين يا زين، قدرت ما تكلمش عيشة يومين يا زين؟ عشان ما تتدخليش في اللي مالكيش فيه يا عيشة. زينب صاحبتي الوحيدة وطلبت مني طلب، إيه اللي حصل يعني؟ اللي حصل اللي ما ينفعش تبقي دراعي اللي بتلواه يا عيشة. ما ينفعش يبقى حد عارف ان زعلك بيوجع قلبي. ابويا خد القرار خلاص، وزينب بتتدلع من هم عيال في اللفه. زينب لعب قادر. اللي حصل اللي حصل انها ما ريدهوش يا زين. القلوب ما حدش ليه عليها سلطان. مش كل الناس بتعيش مع اللي بتحبهم يا عيشة. اكيد ربنا ليه حكمه في الجري. محدش عارف ايه اللي مستخبي والمكتوب. يا ريت كان في مأذون للحب، كنا نروح له عشان يخلينا نحب قبل ما نتجوز، وبعدين نروح للتاني يخلينا نتجوز. طب احنا فوتنا على الاولاني، هنفوت على التاني متى؟ تسألني يعني؟ قريب هنبقوا في بيت واحد يا عيشة. ولو جبنا بيت هنسميها فاطمة، ولو واد هنسميه فارس. مش هسمي بيت على اسم أمك يا عيشة. إيه اللي موقفك في الشارع بتاعتنا يا زين؟ ما تستغفلين يا بنت؟ اهدى يا فاروق، أنا وقتك هنتجوز. والجوازك دي يا ولد الفردوس اتشقد على روحه.
اللي انت عملته ده يا سليم؟ تسيبه يقتلك يعني؟ يلا روحي. ابوك لو عرف اللي حصل هيقتلك قبل ما يقتلني. امشي انت كمان يا زين. انت عرفت مكاني هنا كيف؟ كل مره بتيجي تقابل فيها عيشه بمشي وراك، بخاف لحد يتعرض لك. امشي يا سليم، زمان اهل البلد هيتلموا عشان سمعوا صوت الطلق، انا اللي هشيلها. لا انا ولا انت، احنا لازم نسيب البلد كلها دلوقتي. لو ما متناش من اهلها هنموت من القلق والخوف كل ما نشوف حد منيهم. ليه دلوت؟ نعمل اللي بيعملوه اللي بقوا هربانين. نفوت على مصر ونتدعم. عاد انا اسمي عباس الرايق والناس بتندع عليا بتقول لي يا رايق. يلا الشقه دي حلوه يا راج. عيب يا بلدينا، دي شقه سوبر لوكس احسن من الملاطيش اللي انت هتدفعها فيها. يلا تعال بلانا. اتفضلوا اتفضلوا يا بهوات. اهلا اهلا. شير هترد الروح. ها قلتوا ايه؟ زين زين. يبقى العقد بتاعك اهو يا عم. ها فين اللي ما تخلي يا راجل انت كده؟ طيب حبقى ابعت لكم الولد فتحي يشوف طلباتكم، كنتوا عايزين حاجه. فتحي مين؟ ابني الصغير. لا شكرا، ما عاوزينش حاجه من حد. ما فيش حاجه اسمها مش عايزين حاجه. قال لا، الرق ده ابو المزاج. فيه انت رايي حشيش تلاقي بس انت تقشر. لا قديش شكلنا نبقى اصحاب قوي يا رايق. لا ما تعشمش نفسك قوي كده.